21. In the hydrogen atom, electron rotates at speed 2.2 times 10 power 6. طبعا rotation speed قلت ممكن تبقى حاجه من ثلاثه، ممكن تبقى linear velocity، ممكن angular velocity، ممكن frequency على حسب اليونت. هنا بيقول لي متر بير سكند، يبقى ديت مين فيهم؟ linear velocity v. The hydrogen atom and electron rotate at speed كذا in a circular path of radius كذا. calculate الفريكونسي. انت لو بالعربيه بتبص على العداد، العداد ده بيقيس linear speed ولا circular؟ linear. طب انت وانت بتلف في ميدان، مش انت كده بتلف في circular اهو، تشوف العداد بيقيس اللينير، فالسيركلر موشن في لينير سبيد. اللينير سبيد ديت او اللينير فيلوسيتي اللي هي بتعتبر تانجنت لحركه الموشن. يبقى انت وانت هنا انت دايركشن السبيد بتاعك دوت، وانت هنا الدايركشن بتاعك دوت، وانت هنا الدايركشن بتاعك دوت. تمام؟ واحنا لما شفناها شفنا انت بتعمل ديستانس او ديسبيسمنت قد ايه with respect to time. تمام؟ يعني انت بتعمل على الباس بتاع السيركل كام متر بير سكند، هو ده اللي هي بتعمله. خلاص؟ ايه علاقة الفريكونسي اللي هي النمبر اوف روتيشن بير سكند باللينير فيلوسيتي؟ والله اللي انا اعرفه ان الفي ايكوال اوميجا ار، صح؟ والاوميجا اللي هو 2 باي اف. يبقى كده الفريكونسي اللي انا عايزها هتبقى اللينير سبيد اللي هي في اوفر 2 باي ار. حد معترض على الكلام ده؟ يبقى ديت هتبقى 2.2 times 10 power 6 over 2 times 22 over 7 times الار اللي هي 5.3 times 10 power negative 11. يبقى ديت هتبقى equal 6.6 times 10 power positive 15 هرتز. ده كده الريكويرد الاولاني. بالنسبه للريكويرد الثاني هو طلب الكرنت انتنستي. الكرنت انتنستي من شابتر 1 هو عباره عن Q over T، يعني هو عباره عن N E over T، صح؟ ال N over T هي ال number of electrons per second، صح؟ بالنسبه للروتيشن انا برضو بعتبرها هي ال number of rotation per second اللي هي الفريكونسي. يعني N over T ديت هي الفريكونسي. حلو، يبقى لما اجي اعمل سبستيتيوت هتبقى ديت 6.6 times 10 power negative power positive 15 multiply 1.6 times 10 power negative 19. هنشوفها بكام امبير. بعد ما طلعناها في 3 بقى هو طلب المagnetic flux density في السنتر. ما هو الالكترون اللي بيروتيت ده عامل كانه كارنت في سيركل لوب، فيبقى الفلكس density هتبقى ايكوال ميو اي ان اوفر 2 ار. ميو اللي هي بتاعت الفري سبيس 4 باي تايمز 10 باور نيجاتيف 7. الكارنت اللي احنا جبناه النمبر اوف تيرنز 1 اوفر 2 الريديوس اللي هو 5.3 تايمز 10 باور نيجاتيف 11. هنشوفها بكام؟ 9. هيطلع I think 12.5